السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكل اللي بيتابعونا على قناة تاكسي وكل اللي بيشوفونا لأول مرة. هكلمك النهاردة في الفيديو عن الحواجب، لكن خليني اقولك مبدئيا انا مش هتكلم في انك تعملي حواجبك لان الموضوع ده شائك وفيه حرمانية. ان انتي اقولك تنضفي حواجبك او اللي هو النمص او الحاجات دي كلها، دي انا ماليش علاقة بيها خالص. فانتي لو ما بتعمليش حواجبك فزي ما انتي تمام، خليكي على اللي انتي بتعمليه، ملكيش دعوة خالص باللي انا هتكلم فيه. مش معنى كده ان انا بقول للناس اعملوا حواجبكم والكلام ده كله، لا، انا بس كل الفكرة ان انا بقول ازاي تقلت حواجبي وازاي لو لونها خفيف تبتدي ان انتي تخلي لونها تقيل. اول حاجة عشان تخلي حواجبك عريضة طبيعي هتسيبيها لوضعها الاساسي. يعني لو انتي كنتي على طول بتعمليها رفيعة بجد انسي الشكل ده خالص، لانه اساسا مش حلو وكمان ما ينفعش يعني بصراحة ان احنا نشيل من شعر حواجبنا كده كتير، لان هو ده فعلا اللي حرام. فانتي خليها لحد ما ترجع لشكلها الطبيعي. فانا سبتها مدة حوالي 4 شهور ما جيتش جنبها نهائي، فعلا ما شلتش ولا حتى قصيت منها اي حاجة. فانتي سيبيها لحد ما الشعر كله هو مش هيرجع للشكل الطبيعي، ايوه، وفي شعر لما بيقع او بيتشال للاسف بيبقى في فراغ زي الحاجب ده عندي، في شعر ما بقاش يطلع مكانه. انا الاول كنت بخليها رفيعة جدا جدا على الفتلة يعني زي ما بيقولوا، بس الحمد لله بقالي كذا سنة بخليها بشكلها الطبيعي، يا دوبك بس بنضفها. دلوقتي انا نضفت حواجبي وشلت الشعر بس اللي هو كان زايد من تحت. الحاجب ده يمكن مظبوط، يعني الشعر فيه طالع كويس. من هنا الجزء اللي ورا ده متاكل منه شويه، فللاسف الشعر ما طلعش، فعشان كده حتى الحبه اللي ورا ما رضيتش ان انا اشيلهم. ما تجيش جنبها لمده على الاقل 3 شهور عشان ترجع لشكلها الطبيعي. بعمل ايه عشان لون حواجبي، لون الشعر بتاع حواجبي خفيف، في ناس لون شعرها تقيل، بصبغها. بجيب حجر اسود اللي انتوا تجيب من عند اي عطار، والصبغه بتاعت الشعر العاديه البدائيه جدا اللي هي الاكسجين، وبجيب اي غطا قديم، اي حاجه قديمه استخدمي لانها بتدي لون اسود فهتبهدلك اي حاجه تانية، والفازلين، وهنعرف هنعمل بيه ايه دلوقتي. هحط من الحجر الاسود انا بجيبه مطحون، لو مش مطحون انت طحنيه، بحط زي ما انتم شايفين كميه بسيطه جدا، نقطه بالظبط، وبحط عليها نقطه او نقطتين اكسجين. بس انا كمان كده كترت، هو المفروض ما تكتريش خالص لانه ممكن يحرق لك الجلد بتاعك. وبقلبهم مع بعض، ومع التقليب بيديني اللون الاسود اللي انتم شايفينه قدامكم ده. وزي ما قلت لكم الكميه دي كتيره جدا، يا دوبك على صبغه حاجبين يعني. وبعد كده الفازلين بقى بحطه بره حدود الحاجب على الجلد عشان ما يطلعش على الجلد، ولو طلع زيادة غصب عني ما يصبغليش الجلد بتاعي. بحطه طبعا من تحت ومن فوق والاجزاء اللي هي حوالين الحاجب كلها. وبعد كده هجيب دي الفرشة، دي فرشة بتاعت شادو حواجب، دي خليتها ليها يعني. ببتدي ان انا امشي بالراحة طبعا علشان احط على الشعراية ذات نفسها. انا طبعا هكمل قدام المراية عشان بس الدنيا ما تبص مني. وده شكلهم بعد ما عملتهم، بحاول اخليهم مظبوطين على قد ما اقدر. بسيبها لمدة نص ساعة ده بالكتير قوي، ما تخليهاش اكتر من كده عشان جلدك ما يتحرقش. وبعد كده بغسلها كويس بالصابون او الغسول بتاعك يعني. انا عادة بعملها وبكون عامله حسابي اني مش هنزل تاني يوم، لان في البداية بيكون لونها غامق واسود جدا، وانا بصراحة ما بحبش المنظر ده لانه شكله مش لطيف ومش شيك. وبعد كده لما بتغسلي وشك كويس كذا مرة اللون بيبتدي ان هو يقل ويخف، وبتبقى شكلها كتير مايل للطبيعي. ده انا كنت خارجة خلاص وده شكلها النهائي. لو في اي فراغ بسيط بحط شادو، وده بصراحة بيريحني جدا، لاني ممكن اقعد اسبوع كامل ما بحطش فيها اي شادو ولا اي حاجة خالص. فانتي لو حواجبك خفيفة وعايزة ما تحطيش فيها اي حاجة وتريحي نفسك، بجد موضوع الصبغة ده حلو جدا. وبرضو نصيحتي ليكي خلي حواجبك شكلها الطبيعي، بلاش بقى ترفعي وتشيلي منها شعر كتير، وصدقيني كل ما بقت عريضة كل ما بقى شكلها احلى بكتير.